السلام عليكم، ان شاء الله كامل راكم لاباس. جيتكم فيديو جديد ووصفه جديده من اجمل لي كراتان اللي ممكن تجربوهم. نبداو الوصفه على بركه الله. عندي لهنا كيلو بطاطا، غسلتها نظفتها وقشرتها، جيت نقطع فيها كما راكم تشوفوا هكا. نديها نغليها في الماء، يعني الطيب في الماء وشويه ملح كما راكم تشوفوا. صدقوني بنه، ما رانيش يعني نبالغ، ولكن بنه تهبل. ان شاء الله تجربوه وتنجحوا فيه. نكمل نقطع كامل الحبات تاعي تاع البطاطا. من بعد نجيب كاسرونه، نحطهم في كاسرونه، ندير عليهم الماء ونديهم فوق النار يغليو. ما ديريش الملح على الاول، خليه حتى يهز الغليه شويه ومن بعد ديري الملح كما راكي تشوفي. من جهه واحده اخرى نجيب حبه بصله، نقطعها هك، ما نحيتهاش الاشوار بالعاني، يعني تعمدت ما نرحيهاش. نقطعها هكا مرصوات صغار كما نديرو بكري نقطعو بيدينا. كمل نقص الحبه تاع البصله ونرجع لكم. من جهه واحده اخرى نجيب حبه فلفل، من هذا الفلفل تاع الالوان، هي شويه كبيره، انا درت نص فقط، انت حسب افراد العائله، انا نص كفاني. نجيب نص نقطعو مرصوات صغار كيما درت البصله، راك تشوفوا. نقطع الفلفله هذه كيما قلت لكم ونعاود نرجع لكم. كملت الفلفله تاعي، نروح نطلع على البطاطا، لقيتها هزت الغليه، زدت لها الملح. من جهه واحده اخرى نجيب مقله، نحط فيها هذيك شويه زيت ما كثرش، ونحط فيها هذيك البصله اللي كنا قصيناها مع بعضنا. نحاول نذبلها هكا شويه، غير تبدا تذبل نبقى نزيد في المكونات الاخرين. من بعد نزيد 250 غرام لافيون داشي، ونحاول نقليه مع البصله، وغير يبدا يقلي كيما تعرفوا. نبدا نحرك هكا بلا سباتيول هكا ونفتو، ما نخليهش يطيب طرف طرف، لازم نفتو يكون شويفته رقيق كما راكم تشوفوا. نحاول نقليه غير بشويه ونرجع لكم. نزيد عليه زوج سنات ثوم نخازيهم هكا كما راكم تشوفوا، نهرسهم، ونزيد هذيك الفلفله الصفراء ونحاول نقليهم شويه، غير تبدا تذبل هذا الفلفله. نزيد لها نص حبه طماطم ثاني مقطعه ونقليهم ونعاود نرجع لكم. قبل ذلك نزيد التوابل، اللحم، زنجبيل، بابريكا، وهذا على راس المغرف طوماط كونسونطري، والملح اكيد، ونخلط مليح. نبقى نخلط ونغطيه حتى تتجمر معايا هذه الخلطه، هذه اللحم هذا ما لازمش يبقى فيه الماء. من جهه واحده اخرى نروح نجيب البطاطا تاعي بعد ما طابت، نحطها في لوبول هذا ونهرسها بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. ان شاء الله تجربوه. نزيد لها شويه معدنوس وزوج مغارف فارينه، واللي ما تحبش الفارينه دير نشا. وبما ان زدنا الفارينه نزيد لها غير شويه ملح، ونزيد لها التوابل تاع الفريت باش ما تجيش صامته. نكمل نهرسها بالشكل هذا. البنات الكراتان هذا بدون قلي، يعني ماكلا نقليو البطاطا والزيوتات والقليان كما راكي تشوفي، يجي يهبل يهبل. حمري به قدام ضيافك ولا فرحي به العائله تاعك. من جهه واحده اخرى نجيب مبول هكا صغير، نكسر فيه زوج عظمات كما راكي تشوفي. من بعد مغرف معمره فرماج، يعني الفرماج اللي موالفه ديريه، يعني فرماج كريمي. نخلط هكا، نحاول نذوب هذاك الفرماج مع البيض، ونزيد نجيب 150 فرماج غابي، يعني موزاريلا
انتي ديري اللي عندك، ولا ديري موزاريلا ثاني يجي يهبل بها. ونخلط الخلطه هذه كما راكي تشوفي. هذا الخلطه هذه البنات يديروها فوق لي كراتان، ماشي بالضروره الكراتان هذا بالذات. ندير شويه معدنوس وشويه بابريكا، ما نديرش الملح لانه الفرماج اكيد مالح. من بعد نجيب له بلا اللي يدخل للفرن، ندهنه بشويه زيت، ما نكثرش، خفيف خفيف. ونهز من هذيك البطاطا اللي كنت هرستها، شوفي نهز ديبول هكا كبار شويه، واحد 80 غرام هكاك، ونديرهم على شكل بيضاوي عفوا. من بعد نحط وحده مساميه وحده كما راكم تشوفوا. ندهن يديا بشويه زيت، وندير حفره في الوسط في كل حبه. ان شاء الله يعجبكم. الاخوات اللي وصلوا لهذه المرحله ما تنساوش اللايك وتعليق والبارتاج، باش هكا اللي ما شافوش لا فيديو يشوفوه ونستفادوا كامل مع بعضنا. شوفي نشكل لها الحرف نتاعها، شوفي كيفاش درت لها بالعاني باش هذه لاصوص هذه او الخلطه هذه تاع اللحم اللي طيبتها نحطها في هذيك الحفره كما راكي تشوفي. يصلح ثاني بالدجاج، تقدري ديري لا فيونداشي ولا دجاج ثاني بالدجاج. درتها مره جاي يهبل. نكمل كامل هاد الحبات هذو تاع البطاطا، نكمل نحشيهم ونرجع لكم. نحاول بظهر تاع المغرف نعدلهم هكا، ونروح نجيب هذيك الخلطه تاع البيض والفرماج اللي خدمتها، وفوق كل حبه تاع بطاطا نحط مغرف، يعني نقسم. رايحه ديريه كامل، يعني نفس الكميه هذه راح تديلك هك كما راكي تشوفي، تعمر لك هذا الكراتان كامل يجي يهبل البنات. وملاحظه الشكل تاعو ما يبقاش هكا بالعاني، راهو يولي يتخدم على لو بلا كامل، ولكن الطرف هذو تاع اللحم يوليو حبه تاع كفته، وبلا قليان بلا حتى حاجه. ما تعيي روحك، ما توقفي مع المقله، ما تقلي وتخلطي. وما كثرناش فيه البيض، وما كثرناش، ما درنا فيها لا كريمه لا حتى حاجه. نطيبوا على 200 درجة يحمر من التحت ومن الفوق، وشوفي النتيجة تحصلنا عليها. صدقوني من أبن لي كراتان اللي ممكن تسيوهم. جربوه عينيكم مغمضين، يهبل يهبل. هاو البلا درك نشوفوه في صحن التقديم. نكمل نقطع، نفصل بين الحبات هذوك تاع الكفتة، لأنه اللحم هذاك ولا شكل بودان كما راكي تشوفي. نهز الحبه نتاع الكفته مع المرصوص تاع البطاطا ونحطهم من اروع لي بلا اللي ممكن تسيوهم. رافقتهم مع شويه سلطه، تقدري ديريهم مع الروز ولا ديري كيما انا درت انا مع السلطه. صدقوني هاي البنه والريحه ما نحكي لكمش. ان شاء الله تسيوه وتنجحوا فيه ويعجبكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.